السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبي في الله في قناتكم مداونة حبيب لي معلومات. لا تنسى اشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك جديد. اليوم جبنا لكم فيديو جديد كيفاش تحويل الأموال بين حسابين من بريدي موب إلى CCP. طريقة سهلة جدا. كاين الناس ما يعرفوش كيف يحولوا بين حسابين. طريقة سهلة جدا بدون أي مشاكل. لازم عندك بريدي موب. هذا هو. دوكا ندخلوا بريدي موب. هذه الواجهة تاع بريدي موب. كيفاش تحويل بين حسابين. مثال نعطيك سبيل المثال، انا في عين ماضي، وعندي خويا ولا صاحبي في الجزائر العاصمة، وطاحت هو en panne وقال لي حبيبي ابعث لي مليون ولا 200,000 ولا 100,000 ولا 500 ولا 5 ملايين ولا 10 ملايين ولا. مهم انا واش نقول له؟ نقول له اعطيني ال numéro ال RIB. كاين الناس ما تعرفش ال numéro ال RIB، هو واش معناه ال numéro ال RIB. تبع هذا الفيديو، تبع معايا مليح. numéro، هذا هو ال numéro ال RIB، ها هو، هذا هو خوتي، هذا هو الشاك، هذا هو الشاك، ها هو نتاع البريد الجزائري Algérie Poste. نعم. تقول لي حبيب ال RIB ما نعرفوش. ال RIB ها هو ال RIB يتكون من 20 الرقم. ها كان 00 7 00 7 5 9 00 18 94 98 75 50. هذا هو ال RIB. ال RIB هذا هو. هذا يقول لك واحد يقول لك اعطيني ال RIB، هذا هو ال RIB معاه 50. وهذا ال numéro CCP، هذا يا يقولوا numéro CCP 18 94 98 75، يتكون من 8 ارقام حتى 10. هذا هو. وتعطيني ال numéro المفتاح ال clé. هذا هو ال RIB، هذا هو ال RIB تاع بريدي موب. تعطيني هذا يا ال RIB تاعك نبعث فيه دراهم. هذا هو، هذا مخوتي. دوكا نروحو كيف نديرو وكيف نعمرو. ايوا دوكا رانا انا في بريدي موب. كيفاش نحولو دراهمنا من compte ل compte. ايوا نروحو حنا التحويلات بهذه الطريقة. التحويلات روحو كل نوع تعاملات بهذه الطريقة. نروحو الحساب تاعنا، نديرو اختيار المصدر تحويل. هنا عندنا دراهم، نديرو الدراهم بهذه الطريقة. دوكا طلعتنا دراهم. واش قلنا؟ قلنا نديرو numéro، قال لك حساب مستهلك، حساب مستهدف، حساب مستهدف. قال لك واش معنى حساب مستهدف؟ معناه اللي تحوس هو تحوس تبعث له دراهم، تحوس تبعث له دراهم. واش ندير؟ كما قلنا نديرو 00 7 5 9 1 2 3 4 5 5 9. نعاودو نديرو 00 18 94 98 75 50. هذا هو. نديرو مبلغ هنا مثال، نديرو 2 ملايين، نديرو 2 ملايين، نديرو استنى، نديرو مثال 500,000. هيا 500,000. نديرو مواصلات. هنا واش يقولنا؟ هنايا لازم يقول لك دخل الكود. هذا الكود يجيك في التليفون، في la puce تاعك يجيك الكود، يجيك الكود يتكون من 6 ارقام. هذا الحماية الحساب يقولوا له. مثال قد الله تنسى تليفونك في الشارع في برا، ولا يسرقوا لك تليفون، يدخلوا الحساب تاعك ما يطيقوش يسرقوه. ايوا نديرو حصول على الرمز. هاو تليفون، دوك يجينا message، هاو جانا message، هاو message. نديرو 94 57 03. هنايا تضغط على مواصلات، الدراهم تروح للسيد يابي في 2 دقائق ولا 3 دقائق، 5 دقائق، اقل من 5 دقائق، اقل من 5 دقائق يا ربي الثانيه، تلحق له دراهمو في حساب تاعو ويخرج دراهمو عادي بدون اي مشكل. خمس يستنى الصباح la chaîne وضغوطات وعارفين، ويصير كتولي الولايه قاش ياسر، تجي تعمل ورقة وتجي تستنى تلقى قريب 20 واحد و30 واحد قدامك والو. هذا بريدي موب مخير اللي يعرف له، هذايا خدمته تحويل اموال، تفليكسي بيه، تخدم بيه. هذا هو بريدي موب. ما يعرفش كيف يفتح حساب بريدي موب ولا ما يعرفش كيف يحول ولا يتصل بينا وحنا نفهموه. وهذه هي. عجبكم هذا الفيديو، ما تنسوناش اشتراك في القناة وتفعيل الجرس يصلكم جديد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.